السلام عليكم حبيباتي. ما عندناش ياسر وقت، لازمنا نوجدوا الفطور، مازالوا ساعتين. واليوم تعرفوا الفوائد تاع كي تجمدي وتخليه باش طيبيه في اخر دقيقة. كما كنت قلت لكم في الشورت مقبله، اليوم عندي قرايه، لهذا درت لكم الشورت مزروب وفطور مزروب على غالب، mais جا بنين، امنوني بلي جا بنين. راح نقشر البطاطا بزربه. شوفوا اليوم راح نستعملوا الحوايج كامل اللي جمدناهم، يعني الفطور تاعنا اليوم من الحوايج مجمدين، باش تشوفوا يعني الفائدة تاع كي نجمدوا حاجة ونخلوها. وصرات معايا هكا مصيبة صغيرة ولا كارثة صغيرة في اخر بعد ما كملت الفطور وكلش، دوك من بعد تشوفوها في الاخر تاع الفيديو واش هي. ما تخموش، نعتهاكم، انا ما نخبي عليكم والو. حبيت نعطيكم برك هنايا باللي كي تكون عندكم كعبه تاع بطاطا مضروبة فيها شوية برك ولا فيها هذاك الوسخ شوية، نحو غير هذيك النتشه برك، ما نحوهاش كاملة، ما تبذروش، نحو غير هذيك النتشه برك. sinon قولوا نتوما سمعتوا les shorts تاعي ولا ما سمعتوهمش، عجبوكم ولا ما عجبوكمش؟ الفكرة جميلة مش مليحة؟ تبان مش نفس الشخصية اللي هنا في الفيديوهات نفس الشخصية اللي غادي. لا غالب عندي ياسر شخصيات، الله غالب، الله يبارك الله يبارك. نحي لي البطاطا غادي. شوفوا جيبي مقلة رحيت فيها البصله، وتشفوا على الدجاج تاع الشاورما اللي درته معاكم مرة، هذاك اللي قصيته كامل بالطول هك اللي قلت لكم تاع شاورما ودرت quantité الله يبارك. تشفوا عليها ولا ما تشفوش عليها؟ ما هو تشفوا، اللي ما شفاش واللي ما شافش الفيديو يرجع يشوفوا فيديوهات الوالا وبالك يخليهم لكم في الوصف. المهم كما قلت لكم جيبي هذاك، انا ديت نص الكمية تاعو وزدتها حنقليها مع البصل. هذه الوصفة الاولى بحاجة مجمده. دوك تشوفوا انا كل حاجة مجمده نخدم بها، وصح ساعتين بالتمام والكمال، ساعتين. تعرفوا شنو ساعتين؟ ساعتين كملت الفطور، انا كملت وقال الله اكبر. هنا راح نقص البطاطا تاعي مكعبات مربعات اللي هي مهم راكم فهمتوا قصدي، المهم قصها صغيرة تاع gratin. sinon الناس اللي تقرا التبعية وزرتو مع رمضان مع القراية وكلش، انا ما نكذبش عليكم ما ساعدتنيش، يا انا قرايه هي رمضان ما ساعدونيش في زوز. عندكم بلي عندي prof تاعي اي هنا معانا، مادام ندير الحصة تاعك نحضرها normal، الحصص الاخرين لا غير ما نقدرش نحضرهم. والله كيما اليوم طلعت قريت وجيت retard، تعبانة دايخه فشانه، ماما ثاني مسكينه كانت تخدم. هيا قلنا ساعتين نروح الحال على الفطور. واليوم اللي كنا روحنا retard ما قعدش الفطور تاع البارح ولا حاجة. الدجاج تاعي تاع الشاورما راه قاعدة يتقلى، خلوه يتقلى كيما راه، ما تزيدوا لا ما لا والو، حبوا يتمارينا مليح مليح. والبطاطا راح ندير لها غير شوية زيت، شوية parce que صاحبتي رخصتني وقالت لي نقصي الزيت، هاي نقص فيه بشوية، درت غير شوية زيت برك، وفي واحد درت الملح ودرت معاه شوية فلفل حار ودرت شوية راس الحانوت. انا قاعدة نكتشف بلي كاين كعبات كبار، وراح نديرها في ال air fryer في المقلاة الهوائية، زعما برك باللي صحية شوية، ما كاين درت فيها الزيت. انا راح نخليها تقلى غادي ونخلي الدجاج تاعي يطيب من جهة. حبس هنا ما حبستش هنا. وشوفوا بصح السر كامل تاع البنه تاعها في الكاس هذا تاع سبونج بوب، ما عندكش ماهيش حتصلح لك مدام. كنت درتها معكم من قبل. راح ندير زوج كيسان حليب وزوج مغارف نشا، وانا نسيت ندير معاها الفاح تاع ال fromage. OK ديروا زوج كيسان حليب تاعكم. من بعد تجيبوا زوج مغارف كبار تاع النشا. انا الحاجة اللي عطلت لي ان النشا تاعي لقيتو فضلي، هذيك رحت شريت نشا وجيت كملت التصوير. هذه هي الحاجة اللي عطلتني، اللي كنت قادرة نكمل قبل الفطور بنص ساعة normal. نخلطو في بارد كما قلت لكم، ورايحه انا ندير له الفاح تاع الفرماج. شوفوا ترمو ديما نستعملو وترمو بنين، راح يحفظ لي بس حاجة بربي راني شاريه. المهم حبيباتي زيدوا كان عندكم فاح تاع فرماج، ما عندكمش مش مشكلة، ماهوش ضروري، بس حيزيد بنا. انا قبل الخلا قلت لكم اشروه، قبل رمضان قلت لكم اشروه اخواتي، او يزيد البنه في الماكلة تاعكم كامل. اي ماكله ناوية ديري فيها فرماج ديري معاه الفاح، هذا يعزز الطعم تاع الفرماج، من ريحته تشهي واش نقول لكم. ونخليها هذيك ثاني تقال على النار. رانا في سادس يوم في رمضان، كرهنا من الشربه، شربه شربه شربه، كرهنا من الشربه. حنا من الناس اللي نحبوا ال bouillon والشربه، نحبوهم في زوز. رايحة ندير la soupe تاع champignons، سهلة مهله بنينه خفيفة ظريفة على الكيف، تلزم توجد، اسهل منها ما كانش. كعبه بطاطا، كعبه بصله، قطعيهم، ديري الفاح تاعك، راس الحانوت، ثوم، بصله و champignons، خلي كلشي يتقلى، او شوية دجاج، سهلة خفيفة. هذه الكريمة تاعنا تاع الفروماج كانت كما نقولوا حنا اختارت، درت لها الفروماج هذا، انا نعطيكم la marque، ماهيش تحضيره، جبن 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 جبن، ماهيش تحضيره. ردوا بالكم، فكونا الامراض يضر ياسر، وال cancer يضر ياسر، وكثروا المرضات يا خويتي. عندك الحل ديري الحل وفرات. كلش تاعي راه واجد، c'est bon، الكريمة واجدة، الدجاج واجد، البطاطا واجدة. جيبي ال moule madame وتبعيني. راح نديرو الكراتان تاع الشاورما. تعرفوا الشاورما هذيك اللي كنا ناكلوها قبل رمضان وكلش، اللي نشرو ناكلوها برا خير ما ناكلوها في الدار. في دارك باش تبدلي ديري كراتان شاورما، هي حتى الشاورما بنينه، mais نبدلو شوية، ما فيها باس كان تبدلي. هاي الحاجة اللي ما تعجبنيش كي تقطع التصوير. المهم كنت درت البطاطا ودرت شوية تاع هذيك la sauce تاع الجبن، عمركم بلي جاتني خاثره، راح نديرها شوية حليب ونخففها. المهم وديري من فوق الدجاج تاعك، هذه هي، جات بنينه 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 يا بنات، تقطر بالبنه. ما تغلطوش غلطي، parce que انا كي كنت مزروبه نسيتها في ال four، شحت لي فوق اللازم. نتوما غير دخلوها هك دقيقة خرجوها برك. اللحم جاني زاكي الله يبارك، ولكن درت غير شوية من هذاك اللي جمدته. ما كي جمدت ما جمدتش هذيك ال quantité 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 كبيرة كبيرة، راكم شفتو قداش جمدت. هيا قولوا لي امنوا بلي هذا الفطور كامل كي تشوفوا في النهاية اكيد وجدته في نص ساعة، ماشي نص ساعة، واش انا واش وليت حتى نوجدو في نص ساعة، قصدي في ساعتين. رايحة ندي الكريمة تاعي تاع الجبن، هنا اكتشفت باللي راهي خاثره. المهم ديت منها شوية درته في المقله باش ندي هذيك la sauce اللي قاعدة تاع الدجاج، ومن بعد نروح نخففها بشوية حليب. شوفوا انا غلطتي هنا في الفيديو هذا كامل، اني كنت ما نتولهش مع الماكلة قد قد، مانيش واقفة عليها قد قد، فهمتوني؟ ترى كنت مزروبه وكنت نصور تصوير وحده يدي وقت، صدقوني غير تصوير وحده يدي وقت. ملي كنتي حطيبي في ساعة طيبي في ساعتين. المهم انا حنخففها ونرجع لكم بعد. نحطها من الفوق هكا، الله الله، شفتي خفافت كيف ولات تمشي. غرقيها مدام غرقيها. وشفتوا هاي تقعد لكم من الفوق. حاولوا ديروا فتحات، حاولوا تبعدوا شوية بين الدجاج هذاك باش تدخل للداخل برك. هذه هي واش حبيت نوصلكم انا. لحسيها مليح، ما تخليش في الطاوه تاعك البنه كاملة كي تلحسيها هكاك. انا حتى parce que ماما واقفة عند راسي sinon ما ننساها. هنا قاعدة نحاول ندير لها في فتحات، ندخلوها من بعد طيب في ال four من فوق لتحت غير 5 دقائق هكاك. انا خليتها زادت شوية، نشفت لي شوي، نشفت شوي. وهذا ال plat تاعنا الاول كملناه، premier plat. deuxième plat تاعنا كملناه. كاينه مرقه حلوة كانت في الفريجيدير، تعرفوا المرقه حلوة ديما تقعد في الفريجيدير، تقعد لنا. ثاني la soupe كنا كملناها، راهي قاعدة طيب، c'est bon مرقتها parce que بعد ما قلت بال bien ومرقتها، ونقلي حداها شوية les champignons باش من بعد نزين بهم الفوق برك هكاك. يعني نهضر لكم هكا باش من بعد على اساس تشوفوا حاجة، من بعد تشوفوا كارثة واحدة اخرى سكتوا عليا برك، دوك تشوفوا كارثة في النهاية. المهم البنات حاولوا اعدلوها برك مليح باش الكريمة تاعكم ما تسيحكمش كي تعود طيب في ال four. وديروا fromage râpé. انا fromage râpé ماما شرات قداه منه ورحتهم كامل مع بعضاهم ودخلتهم في الفريغو، وكل ما نردو بشوية هكا يذوب ويعطي quantité. فهمتوا كيف؟ تدو les astuces من عندي. وديكم la soupe كملت، deuxième plat كمل، مرقه حلوة كاينه غادي باش نحطها من بعد. واش بقات لنا؟ خاصنا مملحه وتحليه، هذا واش بقاو. زعما نلحقو نديروهم قبل الفطور، الله اعلم، دوك نشوفو. خليني ندخلها لي على الفرن بعد نرجع لكم. نسيت حاجة، راح ندير لكم jus عصير. شوفوا على قد ما نقول لكم عليه بنين ما نقدرش نوصفه. ادي les zestes تاعك تاع تشينا، les zestes تاع تشينا تاع 4 حبات تشينا مع كاس سكر. صاحبتي العزيزة ديري روحك ما سمعتيش بلي كاس سكر. المهم وزوز ياغورت تاع ممزوج تاع بذوق المشماش. يعني انا بالي بذوق المشماش، تشينا ومشماش حتقولوا what bizarre، non بنينه. تعرفوا هذاك ال jus تاع داناو هكا كيجيكم الطعم تاعهم. المكونات اسهل منهم ما كانش وارخص منهم ما كانش. تبعوني جهايل. من كما قلت لكم زوز كعبات تاع الياغورت. رايحة شتي هذه السكر و les zestes تاع تشينا والياغورت تاع مشماش، هادو نحركوهم مليح في بعضهم ونخليهم ساعة. هذه درتها قبل ما ندير المملحه، le temps اللي هي قعدت ساعة انا درت المملحه. هذا كامل درته قبل بساعة. نشوف فيكم ماكمش مصدقيني انا اللي درت الفطور هذا في ساعتين، والله غير درته في ساعتين parce que ساهل، فهمتوا كيف؟ وكل شيء مجمد. تخيلي لي انا كنت دخلت الكوزينة بكري، كوراني كملت c'est bon، كوراني كملت ورحت قيلت ومن بعد ما بقيت قراني ولا درت مونتاج تاع فيديو واحد اخر ولا صورت فيديو واحد اخر، لا غير الوقت تاع القراية. خليت هذاك تاعي المزيج تاعي هذاك الخروطه، خليتها ساعة ولا ساعتين، ساعة برك. ورحت جبت العجينة feuilletée نتاعي اللي كنت خليتها، جبتها من قبل، ذابت وحدها ما ذوبتها لا في ال micro-ondes لا في الماء السخون، فهمتوا؟ وافتحيها، مش راح نعطيكم les étapes هذا ثاني، افتحيها وديريها شرائح شرائح شرائح، انا معوقين شوية mais معليش الوقت كيما نقولوا يعذرني، لا غالب جاية retard. وجيبي هذوك les moules تاعنا تاع les cornets، وتقدروا ديرهم حتى des cigares. ورولو رولي يا مدام رولي. بالمناسبة هنا درت الحشو، ما صورتلكمش الحشو parce que ساهل. واش درت؟ طيبت الدجاج شوية باك دجاج شوية، même pas ما يوصلش حتى نص ربع دجاج، ربع زردة دجاج. طيبته شوية ودرت la sauce blanche كما درتها لكم في الاول، شفتوا اللي درتها قبل الكراطه، عاود درتها لهذو وخلطت كله مع بعضه. كي طاب الدجاج زدته لها دجاج، شوفي تقدروا ترحوه ديروا poulet haché ولا تقصوه صغير خلا. اسمعوني في نفس الوقت ركزوا مع الفيديو، شوفوا كيفاش راني ندير في les cigares. Les cigares انا c'est bon بدا يحكي فيها الصيام. شو اسمه les cornets، ذهبوا لي حتى اساميهم. انا كيما قلت لكم الحشو هذا هو تاعي كان ساهل وبنين بنين بنين بنين، هكا تسيحها طيح هكا تسيح لك، واش نقول لكم هايلة. انا نموت على كل حاجة تسيح، نموت عليها. وتقدروا هنا قاعد ندير لكم في les moules تاعي تاع les cigares، mais انا بغيت ندير les cornets. كملت لي العجينة درت لي 3 cigares، رايحة ندهنهم بالبيض، نزيدو معاها شوية حليب شوية برك، انا في قطوطه باش نزيد ليه الحليب. ومن بعد ديروا سانوج من فوق ولا اي حاجة باش تعطي هكا منظر جميل، وندخلوها الطيب. رايحة نعاود لكم كيفاش طيبوا العجينة المورقه تاعكم. شوفي يا مدام، العجينة المورقه تاعك يكون ال four سخون من قبل، هذه واحدة. اول ما تدخليها يكون ال four على درجه عالية، كيما انا طيبت مرة الاولى على 200 درجه. المهم حتى ما عندهاش درجه، المهم ديرها نار قوية وفرات. اذا الاخت تاعك نار، اذا تريسيتي كي عندك درجات ديريه قوي خلا. شتي معايا يبدو يتنفخوا، نقصي الدرجة تاعك وما تنسيوش كيما نسيتهم انا. طيبة من تحت وبعد طيبة من فوق، وهذه هي، واسهل منها ما كانش. شفتوا الفايدة ال deuxième تاع كي تخبوا العجينة المورقه normal، شفتوا مجمده، شفتوا كيفاه؟ هذه الفايدة الثانية، يعني جمدنا الدجاج لقيناه deuxième plat، جمدنا العجينة المورقه لقيناها مملحه، شفتوا؟ هانا درنا فطور. بعد مرور ساعة سيدتي، جيبي 4 كعبات تاع تشينا ورحيهم بال bras mixeur، تاتا سحر، شفتوا سبحان الله. ترحت لي تشينا تاعي البرتقال تاعي اللي اسمها ما فرقش بيها كما قلت لكم قبل. المهم تاع العصير راكم فهمتوني. وجيبي الخليط تاعك هذاك اللي قلت لك مقبيله، خليه ساعة، جيبيه وخليتي كله مع بعضه. هبطي هذاك العصير مع هذاك الخليط تاع السكر و les zestes والياغورت وحركي، ونعاود نرحيه بال bras mixeur باش يترحى مليح. فهمتوني؟ هنا بعد ما عاودت رحيته راح نزيد له 3 كيسان ماء. احسب معايا، 3 كيسان ماء مبدئيا، 3 كيسان ماء. شوفوا النتيجة في الاخر، ما جاتني ثقيل، ما جاني خفيف، ما وصغيريت ما والو، جاني هايل صح هايل. هذا الختاي حنعاود نرحيهم بعد نصفيه. بعد ما عاودت رحيته وصفيته، التصفية الاولى هذه في طاس، في حاجة مهم، مهم حاجة فيها، مهم حاجة تهزك، فهمتوني؟ ما تركزوش ياسر مع الاخطاء التكلميه تاعي parce que راني صايمه، جاية من القراية دايخه، واش نقول لكم. وكمل عليا نهاية الفيديو دوك تشوفوها. قريب نبكي عن بالكم، والله قريب نبكي هذيك كي صورت. حاولي تضغطي عليه مليح باش يخرج كلش، الضغط تاع القراية تاع الخدمة كامل خرجيه فيها. نكمل صفي كامل كما يعني عندي، ويقعدوا لنا هذيك الكمية تاع القشور والاخرين ما طيشيهاش. رايحة نعاود نجيبها من الصفايه ونزيد لها 2 كيسان ماء ونعاود نرحيهم غير بال bras mixeur. هذه خطوة ما قالي انا ما نحبهاش، بصح هي ديريها parce que مازال فيها jus مازال العصير فيها. شفتوا كيف نسينا ونقولوا مع بعضنا سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله ولا حول ولا قوة الا بالله. حبيبتي شتي بالقول هذا، بنيتي ليك ماشي بنيتي، زرعتي ليك نخله في الجنة. يعني كرري معايا كي تعودي تخدمي كيما انا بغيتك قاعدة تخدم، سبحان الله الحمد لله ولا اله الا الله ولا حول ولا قوة الا بالله، سبحان الله ولا حول ولا قوة الا بالله ولا اله الا الله والحمد لله والله اكبر. وهكذا تكوني زرعتي ليك نخله في الجنة. وهذا حديثه مش نجيب من راسي. الجي تاعي كان كمل، بقات حاجة صغيرة برك. جيبي نص كعبه تاع بنان، تقدري ديريها تقدري ما ديريهاش، هذه كيما هي ماما الوصفة الاصلية كعبه تاع بنان. mais انا ما نحبش يا سلام البنان في ال jus، ولي درت نص كعبه. شتي نص كعبه هذه دارت الفارق حقيقة، يعني parce que نحيت كاس شوية ما فيهش البنان، دار الفارق، عطى الطعم تاع الدانون. احم تكتشفوا النتيجة هنا النهائية للمصيبه العظمى ولا لا؟ نقول لكم عليها انا. Oui madame، على اساس التليفون كان يصور في النتيجة النهائية والطابله وكلش. بعد الفطور كي جيت نشوف الفيديو لقيته ما صورش. الحمد لله صح، الحمد لله قعدوا زوز تاع شو اسمهم هذوك les cornets، وقعدت la soupe، وقعدت شوية كراطان، وقعدت شوية jus صورت لكم به. حسوا بيا والله قريب نبكي هذاك النهار. عندكم درت وصورت ودرت الطابله النهائية وكلش، وعلى الاخر لقيت كلش ما كانش مصور. وجدت الطابله قد قد كيما راهي، زينتها، درت ديكور عادي، درت ديكور جميل، كلش كان عادي. التليفون على اساس يصور، شفتوا الفيديو قاعد يصور، ايا كي جيت نشوف لقيت الفيديوهات ما كانش. انا غالب راح قلت لكم زوج كعبات تشوفوهم، معليش مش مشكلة، ما كنتش النتيجة مهم شفتوها، يا النتيجة شفتوها، تاخذوا تطبقوها، تاخذوا تطبقوها. هنا نقدر نقول لكم شهيتكم في الجنة ان شاء الله. مازال تحلية نهبطوها الفيديو جاي parce que الفيديو طوال. قلت لكم شهيتكم في الجنة ان شاء الله، نتلاقاو في فيديو جديد، وراح نحاول ننزلكم كل يوم فيديو. مادام درت الروطه الايامات هذه على غير باش مني من الانترنت. ما تنسوش تخليو رايكم في التعليقات وتفرجوا les shorts تاعي parce que راهم فايتينكم مواضيع هايلة، شخصية كاملة واحدة اخرى من فيولا jamais شفتوها. السلام عليكم، صحة فطوركم.